البيوت حكايات وأسرار، ومسلسل سابع جار ضم ما لا يقل عن 6 أو 7 حكايات. كل حكاية فيهم تنفع مسلسل أو فيلم، وأكتر حاجة بتميز المسلسل ده إن ما فيهوش قصة. أهلا بيكم في حلقة جديدة وفيديو جديد على قناة شاب قديم، والنهاردة هنتكلم عن مسلسل سابع جار. يلا بينا. يعني إيه مسلسل ما فيهوش قصة؟ مسلسل سابع جار مكتوب بشكل مختلف تماما عن بقية المسلسلات. أغلب المسلسلات لما بتتكتب القصة والشخصيات دايما بنسبة كبيرة مؤخرا، خلينا نقول، بتحس إن هي ثنائية الأبعاد، يعني يا دوبك ليهم بعدين بس. يعني الشخصية دي لو اتشالت واتحط بدلها شخصية تانية مش هتفرق كتير في الأحداث، بمعنى إن لو البطل عصبي أو هادي أو طماع أو بخيل مش هتفرق كتير في تحريك الأحداث. أما بقى نوعية المسلسلات اللي زي سابع جار فبتبقى الشخصية هي دايما اللي بتحرك الأحداث، وسابع جار اتكتب بالاستراكشر ده، وهو إن الشخصيات اتكتبت الأول ومن بعدها اتكتبت القصص. فإيه اللي يحصل لما شخصية زي دعاء تبقى هي أخت شخصية زي هبة، أو شخصية زي هند أو كريمة تقابل شخصية زي مي، وهكذا على مدى المسلسل. كل شخصية ليها أبعاد ومكتوبة بشكل حلو، وبنشوف يا ترى إيه اللي ممكن يحصل لما كل شخصية تقابل التانية، ويا ترى هيتفاعلوا إزاي مع بعض. أسلوب الكتابة ده صعب جدا لأنه معتمد في الأساس على كتابة شخصية، وكتابة الشخصية بتدخلك في حاجات كتير قوي. يعني كل شخصية ليها باك ستوري وليها تطلعات وليها اهتمامات، فإنك تعمل ما لا يقل عن 12 شخصية رئيسية وحوالي 90 ممثل يظهر في 67 حلقة، فده موضوع مش سهل خالص، لأن كل شخصية ليها موال لوحده. وزي ما قلت لك الشخصيات دي هي اللي بتحرك الأحداث، هي اللي بتاخد المسلسل وتحركه مطرح مطروح. وفي الحقيقة من عظمة وجمال الشخصيات في المسلسل ده، من طبيعة كتابتها، كنت عايز أناقشهم كلهم، ولكن للأسف ده صعب جدا، فكنت حابب إني آخد كذا بيت أو كذا حكاية وأتكلم عنهم منفردين، وذكاء التقائهم مع بعض، وإن ده هو اللي خلق قصة كويسة. يعني مثلا فكرة إن شخصية زي طارق تتجوز شخصية زي نهى، ده خلق لنا قصص كتير جدا. نهى اللي عندها مشاكل في المثالية، إنسانة عايزة كل حاجة تبقى كويسة، عايزة يبقى عندها ولاد ناجحين وشطار وبيت منظم ما فيهوش أي مشاكل وزوج كويس بيتحمل مسؤولية. عندها ده البرفكشنزم البرفكشنزم عندها ده البرفكتو، فاهم؟ على عكس شخصية طارق اللي هو أصلا زي أغلب الشباب المصريين، فعلا ده الإنسان اللي اتجوز موضة مش أكتر. صحيح هو كان بيحب نهى، ولكن ما كانش متوقع منها خالص إن هي تبقى كده بعد الجواز. ده غير أصلا إن طارق عنده مراهقة متأخرة، وده واضح جدا، أو خلينا نقول معاش مراهقته بشكل كبير. زي أغلب الرجال المصريين كده، تحس إن هو دايما بيحاول يتهرب من المسؤوليات، لأنه فعلا لما بيحط إيده في أي مسؤولية بيبوظها. ده غير كمان بعض المشاهد اللي وضحت ان هو فعلا كان محتاج لأم مش محتاج لزوجة، وان طارق جواه مراهق لدرجة انه حتى بعد الجواز لسه بيشرب السجاير في البلكونة، لسه بيعمل حاجات كتير قوي من وراها كأنه حرفيا ابنها. ونوعية العلاقات دي موجودة كتير قوي في مصر، وهي فكرة الراجل اللي بيبقى محتاج لأم مش لزوجة. او مثلا شخصية زي فؤاد وهند. شخصية هند مثلا كان ليها دواخل كتير قوي. اختيارها لزوج زي فؤاد بيترتب عليه حرمانها من فكرة الأب، وإن هي كانت مقتنعة بأبوها جدا وشايفاه إنسان جميل، وإنه مظلوم والدنيا كلها جاية عليه، ويمكن عشان كده اختارت واحد شبهه نوعا ما زي فؤاد، واحد برضه نصاب ونطع وحرامي، أو دايما عايز الفلوس السهلة. حتى فؤاد قالها المجدي بشكل واضح، وإن هو قدوته أو مثله الأعلى. نيجي بقى للشخصيات اللي كانت واضحة أكتر، وهم الثلاث شخصيات بتوعنا او الثلاث قصص اللي كانوا واضحين قوي، وهي شخصية هالة وهبة ودعاء، ودول اللي كان عليهم السبوت الاكبر. شخصيات مختلفة عن بعض تماما. هبة بتمثل كتير قوي من البنات، وعشان كده هي القصة اللي كانت واخدة التركيز الاكبر من المشاهدين، وهي البنت اللي مش عارفة هي عايزة ايه. هي عايزة تخرج عن المألوف، بس ازاي وليه وفين هي مش قادرة تحدد. عندها أزمة جيل كامل من فقدان الهوية، ولكن في نفس الوقت
هي عندها احتجاجات على الماضي أو الجيل القديم، بس إزاي تكسر ده هي لسه مش عارفة. على عكس بقى دعاء وهالة واللي كان سنهم قريب من بعض، كل واحدة فيهم عندها كارير وعندها شخصية وعندها حياة كاملة، ولكن الاتنين بيدوروا على حاجة واحدة صريحة برغم من اختلاف شخصياتهم، وهو حد يحبهم لذاتهم، مش عشان مظهرهم أو عشان نجاحاتهم أو عشان شخصياتهم أو أذواقهم، ولكن هم كانوا عايزين ناس يحبوهم لنفسهم. وده اللي هالة دايما كانت بتدور عليه. يمكن ده كان واضح عند هالة أكتر لأنها يعتبر قالته أكتر من مرة بشكل صريح، لكن دعاء برضه كانت محتاجة ده، والدليل إنها لما لقيته في الآخر هو ده اللي نفع معاها ونقل شخصيتها وطورها بشكل كبير. أو مثلا عندنا شخصية مي اللي كان عندها اضطرابات كتير قوي في علاقاتها، ومش قادرة تحدد دورها دايما في العلاقات، ومش قادرة ترضى أو تفهم هي موقفها إيه من الإعراب في العلاقة دي، إذا كانت بقى علاقتها بأحمد أو علاقاتها التانية المختلفة. أو مثلا العلاقة الأجمل في المسلسل وده من وجهة نظري، وهي علاقة اللواء وكريمة. وبالنسبة لي دور كريمة من أكتر الأدوار اللي كانت ملفتة للانتباه من أول دقيقة لحد آخر دقيقة في المسلسل، وهي إنهم بعدوا تماما عن الإكليشيهات. وأحب أحيي صناع العمل في إنهم فعلا في العلاقة دي بالذات بعدوا عن الحاجات اللي بتحصل في المسلسلات بس ونزلوا أرض الواقع. في المسلسلات كان هيبان لك إن دول يا إما هيتجوزوا يا إما هي هتسرقوا يا إما يحصل كارثة عشان يعني يبقى في دراما والأحداث تدور، ولكن ده ما حصلش. شخصية اللواء عصمت اللي هو شخصية حادة جدا وناشفة، وما كانش بيحب يظهر ضعفه قدام حد أو يحس إن هو محتاج لأي حد، كان بيبان دايما احتياجه لكريمة، وكريمة اللي كانت دايما بتحاول بس إنها فعلا تساعده وإنهم يونسوا بعض ويعيشوا فعلا مع بعض ويساعدوا بعض. وكانت علاقتهم ببعض من أجمل العلاقات اللي في المسلسل، واللي زي ما قلت لكم كانت طبيعية جدا. وبمناسبة العلاقة دي أحب أذكر واحد من أفضل المشاهد اللي كانت في المسلسل، وهو مشهد وفاة اللواء عصمت نفسه، واللي مات فجأة بدون أي مقدمات. ودي واحدة من ضمن الحاجات اللي أثبتت إن المسلسل ده حقيقي جدا، لأنه مثل الموت بشكله الطبيعي. يا ساتر يا رب. لا مش شايف ايه؟ يا ساتر يا رب، يا ساتر يا رب، يا رب يا ساتر يا رب. في ايه؟ في ايه يا جماعه؟ كريمة مالك انت كويسة؟ ايه في ايه؟ كريمة. طب تعالي يا دعاء، تعالي خش، تعالي شوف في ايه. كريمة لا اله الا الله محمد رسول الله. المفاجأة، مفيش أي مقدمات، مفيش أي سسبنس، ومفيش أي فرش. الموت بيجي كده بدون سابق إنذار، وهي دي دلالة الموت. دلالة الموت دايما عند المسلمين أو عندنا إحنا في مصر بتذكرك بوجود الله. فالطبيعي الجملة التقليدية جدا اللي بتيجي على لسانك بمجرد ما تشوف حد ميت هو ذكر الله. مشاهد تانية كتير كانت طبيعية وواقعية وكانت معمولة بشكل جميل قوي، ولكن أنا كل ده لسه ما ذكرتش الشخصيتين الأقوى في المسلسل، وهم لمياء وليلى، الاتنين الإخوات اللي بينهم فروقات في الشخصية بالرغم من إن بينهم تشابهات كتير جدا. لمياء شخصية مسيطرة، هي حابة وجودها في البيت لوحدها، مش محتاجة أي حد، وبتقدر تساعد الكل وبتعرف فعلا تبقى أم للجميع. وشخصية ليلى نفس الموضوع ونفس الخبرات، بس هي عكسها شوية، اكمنها هي الأخت الصغيرة واللي عاشت قصة حب مع مجدي، ودي بالنسبة لي كانت أقوى قصة حب، وبالذات إن ليلى كان عندها اضطراب كبير ما بين إن هالة بتتهمها بإنها أنانية لأنها حبت إنسان نصاب أو شخصية مش سوية أو شخصية ما تصلحش إنه يكون أب أصلا، ولكن في النهاية هي حبته، فمفيش مفر من ده. وفضلت مستحملة كل المشاكل اللي كان بيجيبها لها مجدي من ديون وقواضي ومشاكل كبيرة، وكانت بتستحمل وتدافع عنه لأنها بتحبه، لكن إلا لما عرفت إن هو اتجوز عليها ما سمحتوش. مميزات المسلسل فنيا أنا قادر ألمسها بشكل كبير. صحيح كان أحيانا الموضوع بيصيب ببعض الملل، ولكن أنا قادر أفهم الطابع ده من المسلسلات، زي مثلا مسلسل Scenes from a Marriage. المسلسل كله معمول بالشكل وبالطريقة دي، وبيبين كل جوانب العلاقات حتى الجوانب المملة فيها واللي قد تكون موترة في بعض الأحيان. 7 جار معمول بنفس الشكل تقريبا، وهو ده المميز فيه. مش عايز أهمل شخصية برضو زي عبد الرحمن، واللي كان بيعبر عن جنريشن زي أو الجيل المختلف تماما وطبيعة العلاقات بالنسبة للجيل ده،
وهي إنها كلها سريعة ما فيهاش أي وقت للتفكير. آخر حاجة بقى كانت مميزة في 7 جار وهو اللي فعلا مفتقدينها من 2017 لحد النهاردة، وهي فكرة الأسرة المتوسطة أو القصص اللي موجودة كتير في الشعب المصري، لأن أغلب المسلسلات من بعد الفترة دي كانت يا إما بتبقى أكشن يا إما بتبقى عائلية مش واقعية تماما، ولو هيجيبوا أسرة متوسطة فكان دايما لازم تلاقي فيه مشكلة أو حاجة، وبنسبة كبيرة بتبقى هي محرك الأحداث. على سبيل المثال آخر حاجة كانت معمولة مسلسل موضوع عائلي، على قد ما المسلسل كان جميل على قد ما كان لازم يضاف القصة الغريبة بتاعة ماجد الكدواني وبنته اللي كانت عايشة في أمريكا واللي ما كانتش تعرف إن هي بنته ومش عارف إيه وكل القصة دي، واللي أصلا ما كانش عليها تركيز. بالعكس المشاهد العادية أو الكوميدية اللي كانت في البيت المصري هي دي اللي كان عليها تركيز، لكن زي ما تقول تحس إن كان لازم يتكتب أي حاجة غريبة عشان يبقى بيتقدم حاجة على الشاشة وخلاص. وده اللي خلى فيه فجوة كبيرة في المسلسل ده، وكنت بفكر كمان إن أعمل عنه حلقة لولا فكرة برضو إن الشخصيات مش مكتوبة بشكل كويس، مكتوبة بشكل ثنائي الأبعاد. طب خلينا أوضح يعني إيه مصطلح شخصية ثنائية الأبعاد. يعني شخصية الأخ الطماع اتحط إن هو يبقى أخ عشان يسبب مشاكل في الورث عشان يبني الدراما. طب لو خليناه بدلا من إنه طماع خليناه مثلا بخيل، مفيش أي مشكلة، هيرتكب نفس الفعل برضه عشان يحرك الأحداث. مفيش دوافع داخلية تخليه حتى يقول الكلام الطبيعي اللي بيقوله. طريقته في قوالة صباح الخير ملهاش أي مبرر، على عكس الشخصيات في 7 جار. كل شخصية تحسها مستقلة بذاتها، كل شخصية تنفع فيلم. أول جملة قلتها أول ما اتفرجت على مسلسل 7 جار وهو إن كل شقة فيهم تنفع قصة فيلم. طيب على ذكر نقطة بقى إن في 9 ستات كشخصيات رئيسية في المسلسل، بالنسبة لي ده شيء إيجابي ما ضرنيش خالص. ليه؟ لأن أصلا المخرجين هنا هم 3 ستات، وكل اللي أقدر أقوله فعلا هو كلمة شكرا. شكرا إن هم ما هبدوش ما فاتوش في حاجة مش بيفهموا فيها. هم ستات فقدروا يوصلوا أكبر كم من مشاكل الستات في فئات عمرية مختلفة عن طريق الحكي المرئي بالصورة، عشان هم مخرجين ببساطة. مسلسل 7 جار قدر يحرك مشاعر ما كناش نعرف إنها لسه موجودة، مشاعر حنين ورؤية أدفى للواقع، ورؤية أوضح لطبقتنا المتوسطة بكل أشكالها وأفرادها، من هبة اللي متمردة على الوضع الحالي والعادات والتقاليد بس لسه مش عارفة هي عايزة إيه زي ما قلتلك، مرورا بطارق الراجل اللي اتجوز وقرر يستغنى عن كل أيام الشقاوة ويتجوز نهى اللي بتتغير بعد الجواز بسبب المسؤوليات، ويتحول عشهم الجميل لبيت مصري تقليدي بس مكملين عشان خاطر العيال، بس مع الوقت بيكتشفوا إن ده مش صح ولا عمره كان هيبقى صح. كل واحد فيهم بيبص المراية وبيشوف نفسه لأول مرة وبيسأل السؤال اللي احنا بنسأله لنفسنا بشكل شبه يومي: احنا ازاي وصلنا لهنا؟ أو حتى شخصية هالة أو دعاء أو شريف وكل أصحابنا وقرايبنا واحنا نفسنا شفنا نفسنا في المسلسل. كل واحد فيهم بيمثل مرحلة عمرية عدينا بيها من أول عبد الرحمن لحد لمياء. المسلسل كان هدفه في النهاية هو استفاضة في الوقفة اللي بتقفها قدام المراية مع نفسك، احنا ايه اللي وصلنا لكده؟ وهو ده الهدف من مسلسل 7 جار او الهدف من الاعمال الدرامية بشكل كبير. فايدة الاعمال الدرامية وميزتها عن الافلام ان هي بتعيش معاك فترة وفي المقابل بتبادلك مشاعر كتير بتبقى نتائجها انك بتراجع نفسك دايما. بس في النهاية برضو انت ما جاوبتنيش، احنا ايه اللي وصلنا لهنا؟ وبس كده. ده كان كل اللي عندي عن مسلسل 7 جار. لو عجبتك الحلقة ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وشير عشان ده فعلا بيساعد. سلام.